الكابتن ايمن طاهر. كابتن ايمن، مساء الانوار. مساء الخير يا كابتن مدحت، ازي حضرتك؟ يا رب يخليك يا كابتن. يلعب انت بقى يا ايمن كابتن بقى. حسن واستاذ محمد سيف. يرجع يلعب انت تاني يا ايمن بقى. انا بجهز نفسي يا استاذ سيف والله. ارجع بس. هو يعني الواحد يخسره بتاع 30 40 كيلو بس كده. انت عايز 45، انت لا 45 يعني انا قلت 30 40 يا استاذ سيف، مش قوي كده. في الرينج يعني. يعني قول لنا يعني خلينا نبدا الاول يا كابتن ايمن. من المتسبب في، انا بعتبرها كارثه ما حدش يزعل يعني، فمن المتسبب في هذه الكارثه؟ بس هو خد بالك ايمن جه لقى الوضع كده. ما انا عارف. انا عارف. هو زي ما الاستاذ سيف بيقول يا كابتن مدحت، انا يعني جيت لقيت الحارسين موجودين، عبد الواحد وجنش هما اللي مقيدين افريقيا. فحضرتك بتتعامل مع موقف بقى دلوقتي ان ده مفيش قيد اي لعيب حارس قبل الوصول لدوري المجموعات. نعم. فحتى انا يعني كان اول كلامي ان انا لازم قعدت مع الكابتن حسن والكابتن اسماعيل والجهاز، وقلت لهم ما ينفعش ان يبقى في جونين، لا قدر الله ممكن يحصل اي حاجه. طبعا. الاجابه كانت ان احنا في وضع صعب، ان ما فيش حد دلوقتي هنقدر نضمه او ان نأيده، فاحنا مضطرين ان احنا نبقى موجودين بعبد الواحد وجنش. هل ما فيش حد في 21 سنه يا كابتن ايمن؟ ما هو ده اللي انا كنت بقوله يا كابتن مدحت، ان هو حتى لو انا دلوقتي في وضع يعني اتحطيت في الوضع ده، انا ان انا مش هقدر اضم حارس ثالث اللي انا عايزه او اللي في دماغي يكون لنادي الزمالك. فانا لازم ابص على قطاع الناشئين، ممكن جول 18 سنه، حتى لو انا مش هقدر اضم حد من بره ممكن جولي يبقى 18 سنه 19 سنه يبقى ثالث. انا اوريدي اصلا في معايا 3 اجوال من حراس المرمى الناشئين بيتمرنوا معايا، لان الجول الصغير لما يشوف عبد الواحد في التمرين وبيتمرن ازاي بيكتسب خبرات. الخبرات دي ممكن بعد 3 4 سنين يكون تفرق معاه. فقلت طب ولد صغير من ولادنا دول كان يبقى موجود، لا قدر الله يحصل حاجه اي ظرف، كان لازم ده يكون ده ثالث موجود. طب ده ما حصلش ليه؟ ما هو انا جيت لقيت ده الوضع يا كابتن مدحت. طب يعني هل عندك خلفيه يا كابتن ايمن، هل ده كان طلب الكابتن احمد سليمان، ولا ده كان قرار الكابتن اسماعيل او كذا او كذا؟ لا انا يعني ما دخلتش في الموضوع ده قوي يا كابتن مدحت بصراحه. او مالكش رغبه تتكلم فيه، وده حقك اكيد. طيب قول لي الماتش الجاي يعني احاسيسك انت ايه بقى؟ والله يا كابتن مدحت انا دايما في شغلي بحاول اوصل الاجوال اللي معايا للمنافسه. يعني انا دايما حتى لما كنت في الزمالك الفتره اللي قبل كده كنت دايما بمسك الجول الثالث اللي هو بعيد خالص، بقول له انا الجول اللي يجي يتمرن معايا التمرين ويمشي انا مش عايزه. انا الجول اللي ما يقوليش انا ما بلعبش ليه، هو ده ما ينفعش يعني، مش ده اللي استريح له. انا عايز الجول دايما يبقى عنده الاصرار ان انا لازم اكون رقم واحد. فلما جيت لقيت عبد الواحد وجنش، طلعنا 3 حراس مرمى معانا من قطاعات الناشئين، في مصطفى سيد، وفي حسن، وفي محمود ده اصغرهم، او حسن ابراهيم اصغرهم، مواليد 94. واشتغلنا معاهم والحمد لله يعني شغالين كويس. عبد الواحد الماتشات الاخيره ظهر بشكل كويس. جنش لعبنا على قد ما كنا بنقدر نلعب الماتشات الوديه، انت عارف حضرتك الظروف بالموضوع، الماتشات الوديه وعدم لعب ماتشات وديه وكلام من ده. نعم. فعلى قد ما قدرنا كنا بنلعب مباريات وديه، كنت بدي جنش تحسبا لاي موقف يعني، ولعب ماتشين او 3 والحمد لله ظهر بشكل كويس يعني شكل كويس مع التدريب. ان شاء الله باذن الله يؤدي المباراه الجايه باذن الله بشكل كويس. امبارح على احد المواقع كتبوا ان عبد الواحد سيد تعمد الحصول على الانذار الثاني، تحب تعقب على الخبر ده؟ لا ده خبر غير صحيح بالمره، لان عبد الواحد بعد المباراه كان في حاله نفسيه سيئه جدا وتعصب وهو خارج من الملعب ان هو خد الانذار الثاني. ومش عبد الواحد اللي يتعمد كده يا كابتن مدحت، وانا معاك. عبد الواحد بيحب دايما يبقى موجود في الملعب، حتى لو هو مصاب يقول لك لا هلعب يعني. فده لا ما يعني مش بديل جنش من وجهة نظرك، لا قدر الله لو حصل اي حاجه في المباراه، مين اللي جاهز يقف؟
والله يا كابتن مدحت، يعني انا بالنسبه لي في 3 لعيبه. عارف حضرتك لما دايما احنا دايما كان الجول يحب يلعب فيرود، وفي لعيبه تحب تقف جول كده وتقف تحت 3 خشبات. فيمكن عمرو زكي بيحب يقف جول، احمد جعفر، احمد حسن تحت الجول برضو يعني جول كويس. في فتح الله كمان. فيعني كل اللي انا هعمله، يعني انا اتسالت اسئله كتيره قوي الفتره اللي فاتت. طبعا انت هتعمل ايه؟ انت ناوي تعمل ايه؟ قلت لهم لا يعني انا لا هلطم ولا هصوت انا هعمل ايه؟ انا في موقف ولازم اعدي الموقف. نشتغل ان شاء الله باذن الله مع جنش كويس الفتره الجايه. في نفس الوقت برضو هاخد من اللعيبه اللي قلت لحضرتك عليهم. أيوة. كل يوم واحد، مجرد احساس ان انا اوقفه في الجول، البسه جوانتي، اديله كور استلامات كده في ايديه، بحيث ان انا احسسه الوقفه دي ايه، ونغير لغايه لما نوصل ان شاء الله للمباراه. لازم هنبقى واحد في دماغنا هو اللي يكون بديل، وان شاء الله باذن الله ما يحصلش حاجه ان شاء الله. اشكرك يا كابتن ايمن، شكرا جزيلا. انا جزيلا. بشكر حضرتك يا كابتن مدحت، وبشكر الاستاذ. شكرا.